أحب الرسول به يقتدي، حياتي هناء مع السنة. أحب الرسول به يقتدي، حياتي هناء مع السنة. أتانا بهادي الكتاب المبين، فأحيا الأنام من الظلمة، من الظلمة. وزكاه ربي بخلق عظيم، وطهر حباه ذر القمة. هو المصطفى قادنا للفلاح، ودرب الرشاد إلى الجنة. فلست أقدم أمرا علي، حبيبي نبي له دعوتي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. रहम दिल लोगों पर अल्लाह रहम फरमाता है, तुम अहले ज़मीन पर रहम करो, अल्लाह तुम पे रहम करेगा।